اربيل واربيل على اساس طولة شارب، والله اكو نسوان مهزومه، خاب تخسى ويخسى شاربك. لا، من ست المهزومه زينب، باربيل؟ ست يا ولا زينب. انا عندي شغل واشتغل وشهادتي شغلة إذا وطولك وطول عشيرتك ست وياك. زينب. والله يا ضيعان ارواحهم اللي راحوا واستشهدوا بالجبهات على مود تعيش انت وامثالك. انت جاي تدعي لو تثبت انه فعلا اكو تطبيع مع الكيان، لو ماكو ترى ينقص شاربك. دم العراقية يقهرني يا بلا غيرة، دم العراقيات أنا أنهار علي يا بلا ناموس، يا ناموسز يا بلا غيرة، يلي جاي يتاجر بدم بنية بالبيت، كان استحيت ما خفت من الله، باكر الله خلاص يبتليك خلاص فيها. لا لا. طالما اكو كلاب قاعد يتاجرون بدم البنية، اي اقول احنا انا احكي محاميه واقول اني وما خايفه، انت خايف ومهتز لان خاف يقطعون عنك الراتب، انا ما خايفة واقول هذا دم بنيه، واليوم النساء العراقيات كلهن على هذا المصير اذا بقينا ساكتين وبقوا امثالك. راح ارجع لك، راح ارجع لك، راح كلنا ارجع لك. على هذا المصير وكل العراقيين على هذا المصير أرجع لك. اذا بقوا النمايم من مثلك لازمين ومتصدرين للمشهد من لا، لا. ام الوقت، وطاح حظ الوقت اللي خلاكم انتم متصدر انت وامثالك. يا اخي هذا يحكي 6 بالشهر، هذا حافظ لك ليمتين وجاي يسولف بالمنظمات، ذيك الحكومة مالتك هي معترفة بالمنظمات، انت رجال باكر روح ارفع دعاوى على المنظمات، لا لا لا، تتبع دعاوى عليك وعلى لا تحافظ لكم كلمتين كلكم، اذا بيك خير ذيك روح ارفع دعاوي، روح طق راسك بالحائط انت. والله انت ما ادري هذا الحكي وهذا الخريط مالتكم والوحدة 800، انت جاي تدعي لو تثبت انه فعلا اكو تطبيع مع الكيان، لو ماكو ترى ينقص شاربك. هاي قدام. انت لا تظل تشقشق القران عليك. فهمت لو لا؟ اثبت، يلا. هسه اعطيك وقت. يلا. اثبت اثبت. هسه اثبت. طيب. اثبت، لعد ايش منتظر؟ يعني انت تدري انه اكو تطبيع بداخل بلدك وساكت؟ لعد ايش قد خائن ومتآمر انت؟ ايش قد متخاذل انت؟